لقيت واحد الفوق وبريد ولذا قلت لك comment elles sont vraiment anciennes. عندنا البولفار ترمست فوالا تلاقي ذا زروق البافي فوالا ouais. Regardez comment ils ont pavé avec ذاك. Et puis voilà dans une architecture داخلين ولا حكت هذا par exemple qu'est-ce qu'ils ont fait. ها تبرا ناقي سدنت انت البني انت تبرا سدنت انت البني هذوك حنا تتفاس داك العادي داخلكي بعد ديجا كاين الاركتيكتور تتكشم تتقوم تاع البوجيت ابري ذاكي تبرا طاكي تكشم داخل البني هاتاه إلا واش غتحوس إلا واش غتبغي تاكي ستينوري تسريف هاكا هو كيفاش حاولني خمت تاكي سدنتك سقايقي فوالا خليفه انا بارمي نقول لك اكزدانك تقديم في الميرا قلا غنلحو تدرت تقديم الميرا يربح انا نيد داك قارن بلي واش هادو الذهين اي بلا شي دان كومباراسون قلت كتبان هذا قلت يتقارن بلي دنجر ودي فان دانجر دفع 2012 دفع فينا دانجر اي وين زغانزيك هنا وين ذهين خلاك هو كي يزدانك ذاك كذا كاين اي ريد بواندون هنا مكانين كان لي مويان ولاش خصهم كان فريد ولاش كل يوم ابري نصفى دوك شي طهر ذاك مي دي فوا لا ويدي صب هذاك السار لا ويدي ديفا انا مي دي فوا تسوغ ما علينا كل تحوس نسوق انا نخدم سايق ويرن دينا نسايق نو كاس كي فو مونك دي هنا صدر يوكا باغ اكزومبل تسوع افريل شو القيمه يسعون كاينين خلال الحوايج ماشي حاجه عطاش الحوايج ساعه ما تروح بردين ديجا ما قل تعاود انت كل لا ترد سيونانينا قديم هذه عيوض هذه قيمة هيستوريك يلها ديجا ما الا جات ستان هيستوريك يلها الميوزيك هنا كما غاراكين يديروا بهذا كي شي عاد سيدي ربي يصحى لساسيس يصحى غير يطلع عندها يصحى خاطر قالك المال يتوطى في مزور عاد يتوطى في كيلس عندها تدفع يبلي يصحى لقيت برده ولا ميرا ناخذ خافت السنطره عندي بيدك شمزيت بورينا نايدا كي تبورت ساعة أساسي الصح كي يدني لم يدني غير الأساسي يصحى دونك فوالا تلقيت تبورت الميرا دونك لي سيكيس دير زيك زعما دير بلي امكانيه غلقنت يبورا تبورت تبرت الميرا ديك تشيلين داكي زيك أساسي يسعى سنة هذا هو مكاسر زوار ثمانية كي تفضل صاكف كيف تبورت هذا عمر بونجور اخير صافا مرحبا سلام نعداد باش فيلمي تاع سيدي سميث تدار شروف ميرا شروف ميرا وكيا شروف روحت هذا قلت له بارزوب يتفهمض شريك الشغال قوما يعني لازم دفع تقرر هي كان يا قال ربي زين وي دار زين كيني من هاي دار قريده هو اللي هي الدفاع ممكن هيجي واه يفيش تشيني ديك الزغبزي ارتورا ارتورا كي كان يزعج جوست طري بيان الى ليش تقدر فاش تقدر باش نهضر امكان هيجي
شو الوقت بقى عمري تبغى تديني الوقت ويا هو يبعد مليح خير لا ياكي ميرا ياكي بغا غاك ديني parmi tout derek yang lena ko ke de seri kuldi زعما دينا سي لا بروميير يقلندك ودراري كيساونك ولا تو درك ko لنا كسر اخراج الجنازه ايفيدامون ذا جنات يعني وتجمير غير زغار خاطر زغارين اللي لا ضروضه هنا وهنا كان يقبنا وانك تو درك كيساونا كاين تاك سولي قولي الوقت ني الخوف نطور كل وقت الكل ذي وراري يطفني مزيان دونك ميراياكي الرومونت الدوله مطرق لا توجد ديجا وهناك فرنسا تريح قد ماشي يظل كان اسمي لاني تركيا لي تركيين خلا تروحوا جهه قل البحر تروحوا يدلس ساكن ورا ديجا شويه ناس الريبورتاج نتسادي تبع طوبه خايف عندك نيران ويدني لي تركيين غانتني امت لافيرا كيكزمني قرا دينا جيت سعيد اكيني ثم ياكي جهه تكزير تروح ذاكي فوالا سيني تزي باركين الطرق تزي البحر تروحوا قصد من دافي فلاحني لانداكي فلاح تسمى تخلص انت بزرتك ناس التركيين ما بيهمش ماشي باش تدخل قاعنا هما نسيت كانوا شاريو دايق وين سنجنا ذا وين الصغار وين رحنا لمزرعه وين عندنا دار ثم طيوب ويوسف وخاسير وقتني خدمنا سنت باخر اختي ثم يمكن ضغط تبلاطو باخر كيسقان دونك ميرا غير وكني ديجا إلي اكزيست لا يوجد غاشين سلام تعاون ديجا حتى يا دراري وفلا يسعيوه لا فرونتير يغير سيني يتقرعن ما نروح الصدمه جهه المولس جهه البحر ميم الرومان زمان اسمي تروحون عبر البحر تروحون تو لي زيترونجي ديك من الجزائر المعارضات كي تروحون لي زانفازيون كي تنوفوا عبر البحر تروحوا باسكو انوي دي تركيين انا غادي ماشي سنقال ويدني لي رومان لي اسبانيول اون جينيرال لي اسبانيول خلا يخدمون شحال يصدمون خلا يبردان وينات دونك ميرايا كي مخرو تدنزي سو ماد ميرا ايه اونكوني غاشو ما فيك يضحكون غاشينا ما بغا خلا وسميت بو فرنسا تفاهمي داك تفاهمي سير بلاص ولا نرقلون الغاشين في الحقاط يوم طمهارت تنادن كيني بابا تنادي بويتي عارقوش تمين ولا نروح نديرو مقالنا سهنا نروح ندير عسكر سياكي تنادي بويتي سير تني خدمنا كان سوينات سواكير تي حدا انت مش طاحين زين لي جوين سنت لي بوبين هاك ساين تخدم انت سير تبواكير يبو بيتبابا ساكا كيتي عارقوش ترنا بويتي سير هناك تمشي طرف يدس مو بين غاشي الناس الزيت هنا داير عسكر الزيت هنا روح عند فورو سياكي وين مسكين يا مغارني توصا الناس ترني بوبو ديالك تبو بد تيسير تيدس بانت تروح تشيشتني بادي الناس براسي تشيشتني سلكي دارمي تقشيشتني الناس انك تغاضي تسير تاكي تسمى الناد تغاضي وغايدي ضرب بابا اترس تيسير تاكي ما تشافو قروي مقرات يمكن ساعه يمكن 6 7 شفا واحد التنظيم كان تاكي دوله روميه دونك ميرايا كان مقرات خلايات اشو ومن بعد تصبون الرشيد وكسير يروحون على اللوطات كمغنية كيميرا وقنيش 33 ساعة أغني وقنيش أشهر مي الكل اون جينيرال سي كوي قلان تاكي تدير تمزوالوت هذا تورا ميدني ضات ميرا ياكي وزمياتي من ميت اكزيستي مي خلايات الدولة نطرق ديجا لا اسمي دبوني توربيين اسمي تخدم لي زانفازيون كي توربيين تعاون ميم شوارا كي نغاري في لي سونار تما ياكي الكل تاكن افوس ما تصدمن زيك سوالو ولكن هذا كي تسقاياكي نمشي تسيدي حرقوس ديال بورستي ايترنال ذاكي ولي ما تغمر كينس كي كان لي بلوك ولا ضا ونسينا الطيمة القرطي الطيمة ان بلوك ماجي انا بلوك ما يمكنني ومناغ باللي تجي 60 طريق
vieille bâtisse. C'est un très ancien village. Il y a des fois dans la ville, on bad à 1200 ils ont restauré Amkalagi. Ensuite, donc le village de Mira n'a rien à voir avec Mira Gintoura, n'a un siècle, n'a 2 siècles, n'a 3 siècles, n'a c'est avant 2000 ans. C'est sûr et certain, tu as des pierres de Gintoura, mais le cas où tu c'est exactement les pierres les Romains, les Égyptiens, les pyramides. Voilà. Adama, nous faisons c'est-à-dire خلال إميرقان إنجران سودا nous faisons زاين مقرن à l'époque déjà romaine déjà c'est romain acheté. Donc on peut dire que le village est عمر زعما واحد 2000 ولا 3000 هكا l'ancien exactement. Qu'est-ce qui prouve? Est-ce que tu vois par exemple des statues, des écritures, des témoignages qui témoignent de l'ancienneté des bases? Tu vois, أنت غمارين تقول. زريضة شو خدمة؟ غمارين وشو أنتو فاهم أون كابيلي. أمكانية. تغمر كي تيمقولي كي تنتظر ميلان تغمر مقرون. لا مقارنة. نكوني نسعى خمديه هنا نسعى ماشي تيك جديد. ودغا غنباب. بابا اللي دولة فرنسا سيتي en 1890 ديجا وفين تيداس سميت سرسن وفين داركيت بابا إبان أدغا يتيك جديد يطفيس أبسا ونسقط تسعة بريسك 3 متر أدغا توكورا كي أمديني هذيك إلا أنا كي ولات يزير البان كاين كيسقرني كي بازار تو سا لي بوترني أمتيدني إكزاكتومون أشو إلا نداكي نسعى أدغا المصنوع وهذا أدغا المصنوع إلا دينا يونو باسان بودغا غني سي تري امبورطون ويناتني هاد غاغني وين هاد غاغني واكي يدني هكا كي وقتني اروم سيسيلياناكي يديروا حنا كاين داروا غاغني زرات سيت ان انجينيور يخدم وين تتفلاح على سانتي هذا دير سويت ديب يركو يد سيك مستان كومبيرو واحد 3 جور داكي تقصير يقول انت ديجا لطالياني لي روماني إبان سكنس الناس واقي أم كي غزان هكا واحد يسعى واحد قريب 2 متر يتهرين وهذا يسعى واحد قريب 1 متر شغلو باسان يحور داك وكا ويناتني وضغاغني عرفوا يدير موحو الحاج ديني قلا قرنا سالغاغ المصنوع إبان وين زار شو دينا إن دواكي دابري ربحا إن دابري ربحا راه ميلا ذاك إن تاكي تاع دان كونتيجون لارمي il y a وقت زعما راك دينا il ça peut monter jusqu'à les romains كدنا جوستوم داك هناك تسمى خير لا يتسن سيدي باتايون او بابورات يدي هذا نجي ندلس خاطر بابور دلس السيكس تاع البابور اللي امبورطون صدمتي هنا خير لا إبان هنا دويكي غاديين ستاسيونين داك خلا باسكو يتخسين لان ومان جهه نوفلا هنا دخل من دمان هذاك هنا دوك توقامت سيري دينا عجن ديك ساكو شتاو نسن داخل هنا ثاكيا هنا دات واضم كي تتحرجن هنا دوم بعد هني تسوق انا ربريه قالت عجن دوك سي دار نسن وتنترين تردان سيري دينا الماتيريال اللي بغا يخدم لارمي الناس لارمي غامشي هنا دويدي تروحون وكي البحر غاشي كي تيسومباركين البحر وموجي تاكي وبهم يقار موجي يفساونينا يند سيرمون داكي زيك الا وزمور مليح إن هذا صافا شو العوامل وقتني يا انصرفنت يا وقمنت إن هذا روضة ياكي قربنا كي على البحر زعما غادي لي طوران ارمولي تا شو الا ناني راه ترهون تروحوا ضاصيه تروحوا على ترهون ساكي تصب على ترهون هذا صدا غاد 4 كيلومتر ولد واسو وهكذا هنا راهي تروحوا سو ماذو مادن ارتك زير تروحوا عفوضه هكذا مش حندور سقاتي رحم ربي والله راه نقرا راه نوضع رحم ربي انا وضع لنا ارتك زير تدنزي إذا ميرا ياكي تدارت من قرون زعما هكديني لا رجعوا ياكي ما تشكل مثل الجنه داكي مي جوي هاكي يدورار مقرض لا انت درت كان فصك انا يقربوا لنا كيديا ديال ترسن خلال غاشيدي هنا كامل كوني باسكو الوقت الناس اللي كليني تطافن وزميرنا راه تسلكني ما نسن السواحل ماذا اللي ترك هاك طفل ماذا لي زونفوي سورا كاك طفل سعنا القوه سوايس دونك شتا تصدق سواراوي كتصاوب المال تصاوب توقع ما سيدي جروب تدار ومن بعد تدارني تمعاون تبويكا راسن
دونك ميرا يكون زميرا زنيني مرمي غايد وسا مي اسما كاين ميرا يقنش تيطوح على اسمنا كاع الرومان يقنش تيطوح على اسمنا كاع لي رومان هكا ايبا كاين اللي خدم غا الجزائر زريغ يون كنا لي توريست كني ديروهم سي دي توريست لي زاني 70 خير يا يوم بس راسي يوم يسوي راسي ليس ميرا وي سما شوف بها كلمه كنسي قال ميرا Est-ce comment il s'appelle votre fille s'appelle Mira? Oui. Notre tribu s'appelle Mira. Ah oui, Nias en Kabylie. En Kabylie, Nias, oui, c'est Mira. Nias Mira, c'est une tribu. ايه ساعة الكولونيل عبد الرحمن ميرا الا ماشي سيدي يروح يزمر الحاج يما ولانيس خاطر سعدك خلينا نسعاو ميرا ساعه ميم لا فامي ميرا لي ميرا فامي Et باش ندور هذاكي tu te sens vraiment tout petit. Tu sens que moi j'invite franchement ce que je ressens et نتحسوا وزميلة هذه ce sont beaucoup plus de décisions. C'est-à-dire ما إلا تفوت باغ تلاقي في الحاجة كيجي في روحك ما تدور غير ذاكي تسمعها سينو فانا ربات تنفعي وياه ما تسروضة في الوقت يا عدا نفسي واش دي سوار بدي تغني ما وياش تدير فينالمون تجمع ذي ماني كدافع بكثرة لي بيراغي جمعت دي سكراي يمكن وين كان صدق روينا الدور هذاك tu peux dire c'est-à-dire moi j'invite franchement يحب يسعنا vraiment quelque chose je sais pas c'est رقم تاع une façon de dire باللي il a perdu quelque chose ما il a perdu يعني نديرو هذاك غادي يجمع مانيس ما بغيناش الحاجه غادي يديروا راسين ان شاء الله يا رب تنفعونا كي تيبون مي ساعه حاجه غاسيني الحمد لله موت ساعه غالا ما اللي يسعى quelque chose d'insignifiant غادي حمد ربي شكرا سيني merci mon Dieu il me sert des énergies c'est un contentement total et puis ton monde il est réduit à une échelle نعاود صداوم جينيرالمون تصور مخواني ما نسبير هضره حكوا ديستوار حكوا في امكانيتو ما دوض هذيك سي دي ديسيزيون c'est-à-dire طيب فاتك راي دوض هذيك زياره فوالا يعطيك الصحه خاطر لا ذوري تقوى ولكن يا اساسنا كي ما نروح ذاك توالي يمود هكا ميكي يعني ذا براني وتقوى يعني تاكي ساعه الرهبه ايوا خاطر توالي كل سوحاش اللي روين غاشي ولاش دوني سوس حاشي يقني ذي القاعه حاشي وحده شرتو يدي ساكي تدر تقديم تدر تقديم انت مش كي داخل الفيريت اللي فوالا يعني نعبدو كي يدير كيراني نعطي وراكي ونعبدو موثن داكي ولاش ثوراني ثوراني لا ثوراكي
ترى كي تمقل خاطر موتنا وكنا غاشي زعما يطورني يطور نخاف مو نو اني اكيد إيوا. كي جامي مذكيون خاطر ولاش محسوب ذا وري كان يدحيو وي. ميستنير لاني اساسيون وي جامي تيجي السيادة ذاكي ها الصياد انت تصطادي شو تصطاد هذاك ايوا السيادة كيما تقول تسكوت طيب نسعي ممكن ممنوع توصل وتحزض انا ممنوع كان كيدوي انك تحجم ماشي تنمنوا وزمير ضرا تحازو زرير احق ربي عم يدو درت يكون صداد خلا وصداد في 62 والله العظيم اروتا تسكورت ادري جاي ارقربيه تنغث محتم سقع مي سقع سي ما حد يهمني جوستومون ذهن يتعرس تيني توثق ذهن وكاين ناند ذا داين ذا حضرت كافو ذاكي لقيت دوت بورت ميرا لا دوت بورت ميرا ما تروح دار سيدي محمد قولني تزريض دروتو ريدي وثارو خنفوشي وري غا سيدي محتني اخنفوشي وكن نزلو فاكن وتسكورتني ميلا واش تسيوغن وتفرفر يعني رقتك لا شوش تصوري لو مالور تفرفر كان كسير دينا تبدل تفضغا كاني ولا تردي ونعسم شكا كي ثورا عنك زغدي شرب وقرويه ومشاكل تم محتني رقعه سكيده تمشي ذي الموتيف مثبت سكيدي ناس ورو غير وري الجدودي توصل ابا روتورني حاجه رسني دينا كان يقرجي دو روتوري دي زينار تم حتى يفغيد بارو دابرك يفغيد وين تتم حنيس على بريسيون يفغي بزاف كرموس لقيت مزيان سيور زيك كرقاد دروشيه قمت تجن تفضل شغل خدمة شو نطرحها لقيت ما زرت زيك حق ربي اللي قنبرون شويه بقدم يعني هدي الطف نشتي زواد هذا شحال غير
حكا ذاك ثوران كذا شوي وهما لو ريسبي دو لا ناتور هذه يافا بلاض يا هذه يافا بلاض طمقان تتوزار هذه في ناغورس سي كروند كيرا شو نديكوفرير الدليل وي نديكوفرير الدليل ذات بواكينا أشوف. البضاكن ولا كنا تبوت اه الزيكم كنا كنت نقينا تقريبين ساعتي وي. تبوت فيس انا ما تخنيت قمت إيه. بالله باش نضاد ولا تني لا بريفيس بلي ذات مو مم. ميم طون دي مضوار خدمت دي وي. مضوار الوغ انا واقف تبيني غادي مضوار شات المويد هذيك اه مي جينيرالمون ديرون كوتي آه، نوت صح. جي بانكينا شحال لا ديسبونس تفضل النار اه النار شبيه ربي لا يون النار في سونا كي هذا كوتر زاد صح يجي فوق عندك المضباك نعم اكزاكت اه النار ندس الواحد كيف تزوال هاد ها؟ لا كيف تزوال لا لا كنا تصل نشيك سالينا يعني تسمضي ما كدحنا في دوزين ولي هو الله هارس ديالي يبان زريض أبرد داقيم دبيت سيراجين وينك تدس فانا داقيم لا في سيريك وفي الله يا حصان كي تالي العقل كان كنت ايش دارك ني غير راه ما طفني فاسني صدار نص باش هذين عشان قمنا هي كان الرجيل واش هذا وسمي هكا ثلاث نصب سواد هاد النوالي لا كوتي اكزاكتومون يا شوف هذا دوكا تترا دقيق لا غير نيا اساس نادي نادي سواد Imagine تقرب زمان باز بدا ونكو لا بيراغي تاع بوين تاعك روزمون سا بريد ولاش لي زيكيتيو لا نو لي زيكيتيو ولاش واترا ولدي نورمالمون غادي ناكل الموزي يعني باسكو تاقي لا on les trouve plus donc تاقي لا بلاصه نتسنت الموزي de toute façon كنا نتج تاقي مي جامرا فيها داس نطلب ما توين تسحب de toute façon هكا ايكوت فلا ما داوضهم كاين ماكي كاين ليست ديال مونام بلا افي je ne suis rien du tout mais ما داوضها تاقي فلا نكون يسمح سيس وين نفاس نسمح سيس نسد يبي نصغر كما غادي غنمسيناكي بغدالاكي ما يعاون صدر اتكوما il y a beaucoup de choses là-dessus. C'est vrai, c'est des choses de rien du tout. Par exemple, un exemple juste ici. La charnière ici.
la place doit être dans un musée réservé au village Mira. C'est un village historique. Fait dîner de restaurer la génération qui الغربة من شر هذا وغير جينيراسيون يعني ذا شغل يجي حوايج إذا قد زرهم باللي الغربة يعني فرنسا غما تمورات الغربة إذا قد زرهم باللي لي فيلاج اللي كنت سوالي ميستوريك لي فينين لي كاتدرال فاست بالخير لا شغل كلي يفوق وصاشي ممنوثني الدند في العصر الحجري في العصر الجاهلي 17 رزان كلش à un certain moment mais Ngouréagi venaient, ils ont tout restauré après avoir des endroits touristiques des Qoranen donc إن شاء الله اليوم كل دولة جينيراسيون دار شغل اللي يجي أثناء الجنكاجي شغل يجي مش تحت دوريان دي تو أتسعون القيمة مليح مليح يصير بزاف أنت دافن دوطر جينيراسيون تفطروا يعني ما نولي غير شهر ديال كوم سا نرا كوا سا سير نعم في تبولاني دونك لو مينيموم إلا نداكي ما بغي داسن يمزداغ نداكي أثناء وين أثناء جمعان أثناء فيلم كوا بعضهم خوان إي بي يبغى بالي فرق سيدي ربي دونك الشغل يجيو كلي هذا وغي جينيراسيون أن تحويج مي كثورة إلا قال أني كوني يضل جينيراسيون راه يهدم كلش إلا قال أني يضل جينيراسيون ديستركتيس باربار إلا قال تصدر لنا السنين فوالا تاع لا جينيراسيون انتر لي زاني 60 لي زاني 2020 ولا الشجان ذكرنا كثير بيرين سوا تاست بيرين دنج لا تربلا إلا قال نبدل في بود وانا نبدل في العقيدية أنا جيت الشام الشغالاجي اللي غنود باللي بور لو توريزم الشغالاجي يتروحون العباد يتروحوا يا بيطوني يتروحوا يا الباتيموني وليث يثمورا مدن مرة تروحون دون دي زوندروا هيستوريك ذي ميلا قرافن كتجي كلك بار يسعى شطوح المناخ يداون أو سونتر فيلا تكسبوزين تروحون العباد تتوالي تخلصون نغا تشبحني يسا جاردان يكون يسعى يروجن سي inestimable on n'arrête pas de le répéter la Kabylie elle est vierge elle est abandonnée il est temps à ce que elle ne soit plus vierge ça sert à rien il est temps à ce que أنا اللي تنشوف الجناس non ça coûte rien du tout ça ne coûte rien أقلغام كان يجي كلا تبع تجي الميرا اللي فريمون انتاكت شكر بلي ولاش شوبين سي فري لا بوازري تركع مي اون سكي كونسيرن لي بيير ناشو نتبوينا لا ادفنا يسن باسكو داكي نحرزن دونك ما الا باغ اكزومبل ان جور فغانا دا ريستورين يا تو داكي دونك افي aux archéologues افي aux restaurateurs افي à la population افي à la Kabylie افي à l'Algérie افي à l'humanité نعم تسد اليونسكو هذاكي اي غير دي فوا تغير ما بغا تخمم الحاجه درات تدرو بعد الناس هذيك شنو يدنا غادنا واش طاح بوماني شاك جور سي تري فاسيل سي تري سامبل والله العظيم سي تري سامبل اي بي ici غادي لي étrangers غادي سنا فراني نعاشو افيك كوا اون فا سيدوير vous pensez qu'avec les tapage là non on va les séduire avec nos richesses. Et le patrimoine nord, c'est une grande richesse. Un pays qui ne sauvegarde pas son patrimoine, il est voué à la disparition. ماشي كان السونتيمون دابازمون سي فري الا ولنا دوات فوا بلي الدنيا تقول شو يتغمينا سي سويت تي كوم سا اي بي فوالا دي جينيراسيون اللي حوت لي تو شو مي ان سيرتان مومون الى قد اخويا الى قد تفتح بالي الى قد وي ا مون نيفو كاس كو جو بو فير il est temps مي لوريجين المواجي ميرها يمكنني نساعد لا رولاسيون avec les égyptiens donc Madinah Mira, donc Raagi, déjà c'est le dieu solaire, c'est le soleil. Mi, Zmadinah Miagi, Khilan Magnetic Sa, Zmadinah Amagi, Zmadinah Atofor, soit Mi, Nrari Ma, Mi, mon fils. Ma, Imes,
Donc on peut dire soit c'est le fils de Ra. Non, la maman, il ne peut pas être la maman de Ra parce que Ra c'est l'Est, l'Ouest. Donc il peut être son fils, c'est une Miss Nara, le dieu solaire, c'est-à-dire le prince des rois. Le prince du roi. Et c'est ma conclusion, M, R, Miss Nara, par exemple un Masr, Misra. Misra, c'est un mot berbère, Miss Nara. Le dieu solaire. Dans Mi Ra, par exemple le petit-fils d'un Mimi. De toute façon, c'est un langage qu'on peut essayer de faire. Par exemple, Amon. MN. Après, c'est un nom Amoné. Ami, ainsi de suite. Donc, par exemple, l'origine Mira, M. R, deux lettres avec deux voyelles. Donc, Mi, Ra, Mi, Ra. Voilà. Mi, Ra. Ça ressemble, voilà, la syllabe à la créée le balajagi. في الوقت الرأي ولا حسب القرايه نو مي كيفاش تقارن القرايه يمكن بلي dans certains reportages la science à un certain moment elle est remise en cause l'histoire à un certain moment elle est remise en cause c'est-à-dire il n'y a pas de vérité stable tout se transforme فهمت هذا عمر وي دونك هي يدينا خلي بالك جاك الخير شتيني بغا كيعقب عليك فوق اش غيصير السلام يعني هاد السينما ولاني خاطر في لايكرو تروحوا هنايا كان يكون دوينا رجع غاشي يعني ماشي حتى دار نغدو غاشينا نروح لهاد الزون الجدودنس السلام غير المدينه دابا راسك سيدي يقرب يبعد الى قاسا نادي الجدود تورا فرقان فرقان اللي باولاد ماشي غادي يروح ندير نتاع داكي غاد زورونا الوالينا زورونا التاريخ اشرف ميرا يتواكتب التاريخ كون زوالو ميلا مكا كان زرد الثورة ياكي غاشوي عدنس ياكي غاشي عدنس ياكي اشنو يخدمو شوف ميرا ياكي عطاني ساعة لاكاسيت تخدم المول المدينة لا ومن بعد سيا تساوي انت لا تقرا يعني الغاشي يبغى نادي يروحن يعني ممكن نحضر داكي نزرع داكي اكتورا وانا كيسي يكون زميرة ولكن هاد الحكايه كان مزبوله كان نزلنا نطب جوسكا 3 جينيراسيون ايوا خاطر دي فرنسا هذاك تنتباه لما انا ولا غادي يحكوني فرنسا سياسيون ليتور روح داك تمرت لك مرت تقديم داكور هذاك صح كيغريك تقول دونك نتعاون على الخير اتيك النظام ان شاء الله هذا يتورا اسميرا تعاود تخدم السيورو خاطر مراكي داوني العباد عاوني ما نسنا دي سنين تاريخ تمورت نسنا كدرنا غاشي هنا ديال الغرفه ماشي ديونا ديال وداري مودا غامي كاين غادي استحكونا كاين ويتفضل غاشي ديجا راك ديحكونا كيمشوا نكوني ذاك غاشي هنا زمرنا ادعونن وهذا اثنيا التاريخ نسن اثنيا يعني تاريخ تمورت نسن واتي سنين اميم طون كشينا تصاود الكره جزاء تكمل ديك ديما عاوني ديما نستيعاون عطيك صحه كوميت فكيه ما تيكيش فوالا لكن سدير راسني وهذه قيم دير قيم دوينا باش مشات دريا بالدنيا